اسمعي، أنا وياكي لازم نترك، لازم ننفصل عن بعض. أنا وياكي علاقتنا ما لازم تضل هيك. كيف يعني؟ أنا كل ما أكون عم بحكي معاكي عم تختفي فجأة، شي بتقولي أمي نادت لي، شي أختي، شي عم تقولي نمتي فيه. خلص قولي من الأساس أنا ما بدي أحكي معك، خلص كل شي بينتهى بيني وبينك، بس لا تتحججي بأختك وبأمك. مو هيك القصة، اسمعني. احكي شو عندك، أني أنا وياكي رح ننفصل، علاقتنا خالصة. بدي أحكي لك شغلات أنت ما بتعرفها. بالوقت اللي كنت أختفي فيه مو لأني ما بدي أحكي معك أو لأني مشغولة، أنا بهالوقت بكون عم أتوجع وبكون تعبانة كتير. كل لحظة كنت أختفي فيها كنت صارع فيها الموت. تتذكر لما كنت تقلي لا تقصي شعراتك لأنك بتحبهم؟ وقت قلت لك أنا ما بحب الشعر الطويل لأنه كتير بغلبني. لا تصدقني، أنا ما بغلبني شعري، أنا بحب يكون شعري طويل مثل كل البنات. شعري كان لحاله ينبت. انت تركتني وما قبلت تسمعني. كنت بدي اقلك ليش عملت كل هالشغلات، بدي اقلك أنا مريضة، مريضة سرطان، وهالمرض هو المعركة الوحيدة يلي عم واجهها بكل حياتي. بس أنا أقوى من المرض، أقوى من غيابك. ومنيح يلي ما حكيت لك، لأنه ما بدي تثق منك، ما بتحمل هالشي.